بداي مشروعك وحضري هاد الكيكه للزبناء ديالك، غتنال الاعجاب ديالهم. غنحتاجو جوج ديال البيضات، سكر سنيده. المقادير بالتفصيل دخلوا قناتي راه كاين الفيديو بالتفصيل. ضفت الزيت النباتية وخلطت غير بهاد الطراب اليدوي، وضفت الدقيق وغادي نضيف الخميره. من بعد ما نضيف الدقيق والكاكاو، جوج خمارات حمرين ومعلقة ديال الكاكاو. كما قلت لكم مقادير بالتفصيل قناتي دخلوا ليها راه كاين الفيديو. ومن بعد ضفت الماء اللي كيكون طايب بعد ما غليته على هذا الشكل صافي. وكنحطوا هذا الكيك ديالنا في ال moule اللي سبق لينا ودهنا ودخلناه للفران مسخن على 180 درجه حتى كطيب على هذا الشكل كما شفتوا. وغادي نجيب شوية ديال الكاكاو كنديروها كامل الجوانب باش نخبي دوك العيوب. ودزت باش نحضر الكريمة اللي كتحتوي على الحليب وسكر سنيده و crème pâtissière اولا النشا. ودرت الكاكاو وخلطت مزيان، وعلى نار اللي كتكون مهيله نحاول الخليط ما يكونش ثقيل صافي. وهكا كبيتو من الفوق على هذا الشكل وزينت.